عليكم ورحمة الله وبركاته. على فكرة يا جماعة دلوقتي أنا مصطفى كان قايل لي إن أنا أصحيه الساعة 11. أنا راحت عليا نومة وأنا لسه ما فتحتش الباب، فأنا مش عارفة مصطفى قام ولا لأ. أنا خايفة أفتح الباب، فأنا قلت أشارككم معايا. ربنا يستر بقى والله العظيم. مصطفى طبعا ابني في الثانوية العامة يا جماعة، وربنا يكرمه، فاضل له شهرين على امتحانه، فعنده ضغط كبير جدا جدا. ربنا بالله عليكم تدعوا له، بالله عليكم اسالكم الدعاء. انا هفتح الباب لسه والله العظيم اهو. ربنا يستر بقى، عشان لو كره عليه الدرس ده اليوم اللي ما بيروحش فيه الدرس. استر يا رب. بس هو من عادته ما بيقفلش الباب، لو هو كان مشي ما كانش. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. انا شوفوا انا داخله وانا حاطه ايدي على قلبي، الحمد لله. لا قام، بس هو ما اظنش ان هو راح الدرس على فكره، ما اظنش ان هو راح الدرس على فكره. انا هعمل كده، هكلمكم كده شويه وهنروح بقى نعمل كده اكل مع بعضنا باذن الله، وهنطلع برضو عند الطيور، هنغدي الطيور. هشوف بس مصطفى هطمن كده ان هو في الحمام ولا لا. يعني انت يا مصطفى لبست وماشي على الدرس استنى سلم على الناس، سلم. هو بيتكسف على فكره يا جماعه، والله العظيم انا مصورت الفيديو ده الا بطلع الرب. طب مع السلامه يا حبيبي، ربنا يحفظك بحفظه. اللهم اني استودعتك في حفظ الله الذي لا تضيع منه الملك. اللهم اني استودعتك في حفظ الله. كل يوم على فكره يا جماعه انا بدعي له الدعاء ده، ربنا يحفظه يا رب ويحميه. صعبان عليا والله قوي، صعبان عليا جدا جدا جدا، لانه بيتعب قوي في المذاكره، وبيتعب قوي في الثانويه العامه. بالله عليكم بسالكم الدعاء. ورايح يركب دلوقتي، ربنا يحميه ويحرسه ويقدرني يا رب ان اجيب له عربيه ان شاء الله باذن الله، باذن الله هديه نجاح وعربيه باذن ربنا، باذن الله. ربنا كرمني يعني ان شاء الله. بس احنا هنروح بقى نعمل الاكل بقى بتاعنا ونخلص بقى ونروح نودي اكل للطيور. خليكم. طبعا بعد المنظر اللي انتوا شفتوه بقى قلت ادخل بقى اعمل اكله دسمه كده عشان الواد كده يروح مني. انتوا عارفين بقى الثانويه العامه وشغلها وكده يعني. الاول هوريكم انا هعمل ايه النهارده. ده بط يا جماعه، طبعا انا غسلاه ونقعاه في الخل وغسلاه بميه وملح وطحين ومخليها تشوفوا بيلمع، يعني بمعنى كلمه بيلمع يعني. ده البط تاني يا جماعه اللي صورتهم لكم فوق، اللي كنت بقول لكم ده كانوا جايين لي هديه دوله. هم مش كبار قوي، بس يعني تحس ان هم لسه طازه يعني حلوين. انما البطتين بتوعي العاتقين اللي كانوا مش عاتقين يعني، هم كبار بس خدوا مني سوا جامد. ده هم بسم الله ما شاء الله. هقول لكم الاول بقى النهارده ايه. طبعا النهارده الجمعه، ما اعرفش الفيديو هينزل امتى. قبل ما اكمل بالله عليكم، بالله عليكم يا جماعه، ادعموني بقى في القناه التانية، وادعموني في القناه ده، وقفوا جنبي يا جماعه. انا هصور وبدات اهو، انتوا يمكن ملاحظين بدات اعمل حاجات مختلفه، بدات اجيب اكلات، بدات اعمل يعني حاجات مختلفه، ادخل بيتي يعني. ما كنتش الاول بصور حاجه في البيت الا الطيور، بس صراحه احترمت رايكم لما قلتوا احنا عاوزين نشوف اكلاتك بتاع زمان، عاوزين نشوف روتيناتك. ان شاء الله هعمل برضو روتينات باذن الله، باذن الله. تنظيفات العيد هعملها معاكم النهارده بقى. هقول لكم طبعا مكرونه بالبشاميل، انا عامله صينيتين اهو، بس لسه ما عملتش البشاميل يعني. انا حطيت لها كل حاجه ومستنيه لما الشوربه بتاع البط تستوي، لان انا بحب شوربه البط بالحليب. بعمل بقى البشاميل تبقى تحفه تحفه تحفه. بحب شوربه البط قوي، فانا غطيته كده وسبته. ده صينيتين بشاميل يا جماعه. دي صينيه جلاش. طبعا اجيب لكم الحاجه وهي جاهزه بقى، ما فيش مشكله يعني، لان دي مش قناه طبخ قوي، بس بقول لكم نبذه يعني عن اكلتنا. دي صينيه بطاطس بقى زي ما انتم شايفين، كله ني يعني. القطه ني، البصل حلقات اهو. كل حاجه عاملاها ني يعني. معلقتين دهنه مع شويه سمنه على حته الزبده. هحطها في الفرن بقى بشوربه البط، برضو هتبقى تحفه. النهارده الجمعه زي ما بقول لكم يا جماعه. انتوا طبعا اللي شاف الفيديو اللي قبل كده انا كنت عامله برضو تقريبا نفس الاكل ده كده، بس ما كنتش عامله مكرونه بالبشاميل. عامله برضو ورق عنب اهو. شايفين بقى لفي ورق العنب. انا بحب اعمل الصباع كده، ما يكونش ملوي كده ولا يكون كبير، ويكون مرصوص بالطريقه بتاعتي دي اهو. ما رضيتش اكتر برضو، يعني انا ما بحبش حاجه تبقى، حتى اللي بيبقى ما بناكلوش في السحور، فانا ما بحبش اخلي حاجه تبقى. ده حوالي كيلو ونص كوسه. انا صراحه كنت جايبها للطبيخ،
بس لقيت شكله كده حلو تحفه وشويه رز كده فاضي، قلت والله لا احشيهم بقى شويه المحشي ده ولا جنب ده ولا جنب صينيه البطاطس بقى والبط والمكرونه بالبشاميل وكده، يبقى اليوم يعني ايه، اليوم واو يعني. هنحط بقى البط كده غسلاه ونقعه زي الفل. هحط معاكم حبايب قلبي وهخلص بقى كل حاجه. طبعا انا بحط يا جماعه كل حاجه، بجهز كل حاجه وبسيب بقى يعني لو مثلا منا موجوده في البيت، اي بنت من بناتي يعني موجوده في البيت، بسيب لهم الاكل يسووه. وانتوا عارفين انا قايله لكم قبل كده ان انا بحب قبل المغرب ده اخرج اطلعوا فوق السطح، اقرا قران، اقعد مع الطيور شويه، بحب يعني والله اتكلم مع الطيور كده، بحس انهم بيسمعوني اهو. حطينا بقى البط كده، هحط بقى فيه بصلايه على حبة مش عارفة ورق لورا والله يا جماعة عندي ولا لا، يا رب يا رب شوية، لا لقيت شوية بس بصوت قوي لقيت بواقي على فكرة، بس يلا ما يمنعش نحطهم وخلاص اهو. يلا مش مشكلة حطيتهم، بس بيدي يعني طعم للاكل حلو. طبعا انا كل حاجه بقى مسوياها وكل حاجه والمطبخ رايق وزي الفل، مفيش اي حاجه ايه على التسويه، كل حاجه على التسويه. هعمل بس البشاميل، هنطلع بقى ناكل الطير مع بعض ونتكلم بقى شويه مع بعضين. اكل الطيور اهو لسه والله حتى ركناه على الميكرويف. ادعموني يا جماعه في القناه، وقفوا جنبي لان القناه خلاص انا دخلت بقى كده بجد، فادعموني وقفوا معايا. ما دام انتوا حابين ام سما وتليفونات بقى وواتس ومش عارفه ايه، اقفوا معايا في القناه، اقفوا معايا وادعموني، اكتبوا تعليقات، اكتبوا اعملوا لايكات على طول، اللي تقدر تشير لي الفيديوهات تشيرها، لاني انا داخله القناه قناتي. انا كنت بديها للكوره لا كنت مشغوله الايام اللي عدت، لكن انا هشتغل على القناتين. دعموني في القناه دي وهسيب لكم لينك القناه التانيه. يلا معايا بقى نروح عند الطيور، ولايك كبير بقى عشان خاطر مصطفى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايب قلبي، يا رب تكونوا بخير وسعادة يا رب، كل سنة وكل لحظة وانتوا بخير وسعادة. انا صليت التراويح اهو وقاعدة يعني قاعدة والله على المصلى بتاعتي. ده المكان يا جماعة اللي انا بصلي فيه. في بقى يعني ببعد عن الدوشة، ببعد عن الأولاد، ببعد عن كل حاجة، بحب أختلي وحدي كده مع ربنا. ربنا بس يتقبل مننا صالح الأعمال. وانت يا ريت تعملي لك مكان مخصص كده في بيتك، ما ينفعش ان انت تصلي في وسط الدوشة، في وسط كده يعني، عشان حتى يبقى في خشوع في الصلاة، وتحسي كده ان روحانياتك حاضرة، وتحسي ان روحانياتك مرتفعة كده في السماء وانت بتصلي. حتى اي دعوة تدعيها تحس ان ربنا بيقبلها. هقول لكم النهارده والله يا جماعة على سر. السر ده من أعظم الأسرار اللي لو مشيتي عليها بجد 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 حياتك كلها هتتغير والله يا جماعة. والله أنا ما بقول حاجة كده. الذكر ده اللي أنا هقوله لكم والله يا جماعة عمل معجزات مع ناس، معجزات إن شاء الله أعملها لكم في حلقات تانية بالتفصيل. الذكر ده يا جماعة الصلاة الإبراهيمية، الصلاة على النبي، الصلاة الإبراهيمية. الصلاة الإبراهيمية دي بقى قوليها بأعداد مفتوحة. يعني شوفي لو قدرت مثلا تقوليها بعد الصلاة بعد كل صلاة 100 مرة قوليها. لو ما قدرتش خليها ذكر كده في لسانك، وانت بتطبخي وانت بتاكلي وانت بتشربي وانت بتروحي وانت بتاجي. اقسم بالله يا جماعة الصلاة الإبراهيمية دي بتحقق المعجزات، المعجزات اللي بيعجز عنها اي بشر. ربنا بيحقق لك المعجزات بسبب الصلاه الابراهيميه دي. هقول لكم ايه هي بقى الصلاه الابراهيميه دي على طول. انا حبيت اعمل الفيديو ده بس كده كده سريع والله، يعني اي افاده انا ربنا بيفيدني منها وبيديهاني على طول بقولها لكم. هقول لكم على الصلاه الابراهيميه دي يا جماعه. بسم الله الرحمن الرحيم، بس تسمي بقى قبلها وتقولي البسمله، ولو قدرتي تقولي برضو البسمله 100 مره بعد كل صلاه. اعرفي كده ويكون عندك يقين بالله ان ربنا هيستجيب منك كل دعوة، بس لازم اليقين بالله يا جماعة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الصلاة دي هتحقق لك المعجزات، هتعمل لك كل حاجة في كل اللي تتخيلي ولا ما تتخيلش. يا ريت لو الفيديو فاتكم تبقى دعوة حلوة منكم. السلام عليكم.